السلام الولاد. اليوم باش نتعلمو ان شاء الله كيفاش نصنعو calculatrice باستخدام ال Visual Basic. Donc اول حاجة نحلو Visual Studio، نعملو création new project Windows Form App، نمشيو next، نسميوها calculator، نحطوها وين نحبو احنا. Donc voilà، نعملو create. باش ناخذ فكرة. Donc نحل كان ديما مش سبب ال Visual Studio يصبو دي عملناها. Donc باش نعملو ناخذو toolbox، باش نعملو شوية interface نتاع ال calculatrice كيفاش باش تكون، نعملو les boutonات كل شيء باش نشوفها كيفاه. Donc هكاكا باش تكون les boutons، وهذه ال output. يلا نتبعو. باهي، donc هذا toolbox. هذه نحاولو ناخذها. Donc ناخذو les boutons. This is the future. Evolution. This is the future. Evolution. باش ناخدو ال A، باش ناخدو variable، باش ناخدو variable A و B وال fonction تاعها. Donc نعمل Dim A as double. وباش ناخدو donc باش ناخدو B كيف double، وباش ناخدو fonction string، ناخدو fonction string. Voilà. بعد ما خدينا les fonctions سميناها، نزيدو كل كعبة باش ناخدو la text box هذا ونزيدها لكل، معناتها باش نخدمو les boutons هاذم ناخدو text box ونزيدها. نبداو بال point. Donc هذا شو اسمه text box، text box point text هذا. Donc ناخدو هذا text box point point text. كيف كيف مع الاخرين zéro. تستيو. باهي donc نمشي sur باش ناخو ال A égale donc ال val تاع box point text text box clear. وال F نعطيوها égale slash F كيف مع الاخرين juste نبدلو l'opération plus bien ولا موا. الخدمة كل كي في الخدمة كل كي راهو في l'égal، الخدمة كل في l'égal. به كان عندنا plus معنا حسب ال fonction، selon ال fonction، واضح. donc حسب ال fonction، donc ناخد ال B نحط شنو اللي فيها كيف نهز يعني نعمل clear. Selon select case هذيك select case على حسب ال F، على حسب ال F كان F plus والا كان هي moins وإلا كان هي sur ولا كان هي مازال فوق X. حسب ال F به. Donc, text box 1 text négatif. يعني هيك كده. donc نجربو توا خدمتنا، نشوفوها صحيحة ولا لا. donc عندنا نجربو 1 2 plus 1 égal نجربو 95 نقصو منها 3 يعني صفر. كيف هكاك. نجربو égal، نجربو égal من غير ما نعمل حتى شي، égal ما نعمل شي. باهي، donc هذه هي solution نتاعنا بالنسبة للفيديو هذايا. صار في الفيديو الجاي نشوف حاجات أخرين. يلا سلام. This is the future. Human error. Evolution.